مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ مساء وحشتوني الفل عليكم، قوي عاملين قوي ايه؟ قوي. انا انا النهارده دايما عملت حاجه بقول جديده مساء منزلاها الخير خالص. عشان انا لما باجي ثواني اصور بس لكم اوطي بس بصور الراديو شويه لكم عشان بالليل. الناس اللي يعني انا متابعاني ببقى دلوقتي تشوف. مصوره تعرفي بالنهار تسمعي دي؟ حاجات وكده، بس لما باجي انزلها بنزلها بالليل. صدق والله العظيم. طبعا دلوقتي زي ما انتم طلب مني شايفين انا عملت حاجه كتير ثانيه بحب مثلا اعملها. فيديوهات عن انا رص حطيت غطا الغسالة. صغير ورق. تمام، انا وحطيت الاطباق الفيديو اللي بتاعتي، انا عاملاه اطباق ده ملونه واطباق صيني وبوله عاملاه صغيره ما فيهاش حاجات شوربه على بعض، وطاسه يعني صغيره كده مجمعه وحاجات كده كذا بصراحه تدي فيديوز على نكهه فيه بعض بنات ذرواتها خالص. عشان خاطر اعمل تمام، لكم بيه الفيديو اهو ده. زي ما انتم شايفين. تمام. والبرطمان ده كان مطرحه وطحينه ودخلنا زي بقى دلوقتي فيه. ماشي، الغسالة انا هكمل معاكم كنت بقى رص رصة فيها الغسيل. الاطباق الملونة زي ما انتوا شايفين، وكنت عايزه بس ايه، رصة الاطباق التانية الازاز، وكنت حاطة برضه عشان اثبت التليفون الشبكة وامسح بتاعة رص المكان بتاع الاطباق المسحوق كويس. بالعكس، يعني حاطة الشبكة ماشي، في الاخر خالص هفتح ورا. هعمل ايه عشان احط التليفون بس انا في مش المكان عارفة ده. بس ايه اللي حصل، ان انا لما جيت شايفين انزل كده؟ تمام. الفيديو او اظبطه، يعني الصورة مش راضية تكبر عن كده، هي الصورة طالعة معايا كده مش عارفة اوريك ايه ليه. احسن. بس ان انا شاء هحط الله بقى، يعني احاول اظبط الموضوع ده. انا طلعت اهي الصلة بره علشان خاطر تمام، تشوفوها. هحط معاكي بقى الحاجه. بصوا انا عطيت مساحة لنفسي من قدام، انا جربت فكرتين كده، هتشوفوا برضو الفكرة التانية في اخر الفيديو. انتوا زي ما انتوا شايفين الشبكة اهو، الشبكة ورا خالص وحاطة الاطباق ورا بعض. ماشي، انا تمام. هحط يعني مبقاش فيه قوي اكل بلحمه. ومسحت الدرج بتاع المسحوق. انا طبعا امبارح ما كنتش عامله انتي حاجه. لما بتيجي ترصي بترصي الاول الحاجات الطويلة ورا، يعني الحاجات الاطباق المدورة او الاطباق الصيني ورا. انا برص البلاستيك ورا علشان خاطر ما يبقاش قريب قوي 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 من السخان، عشان السخان تحت على طول وقريب من الباب. فبرص البلاستيك ورا علشان مبقاش قريب قوي من السخان، برضو بحاول احافظ عليه يعني لاطول فترة. وبرص الحاجات المتسخة قدام، اللي هي مثلا الطاسة صغيرة، حاجات ازاز، حاجات متوسخة كده. تمام. وطبعا الشبكة اللي انتوا شفتوها اللي هي البتاعة الخضراء دي الصغيرة دي، هقلبها السلة ونوريها زي ما واقولك انتوا عليها. بصي شايفين شكلها عامل اهو. ازاي دهون انا كتير. حاطة فيها المعالق تمام، هحطها بقى في الغساله. والسكاكين والشوك. حلوة الشكاكين دي. ماشي. ودي انا زي ما قلت لكم قبل كده جبتها من رنيم ب5 جنيه، علشان انا كنت جايبه الغساله دي مستعمله، وصاحبه الغساله اللي عطتهالي قالت لي ان السله بتاعتها مش تمام، موجوده لظروف ما يعني. فهحطهم اهو كويس. هجيب بس بس كل حاجه تانيه المفروض. وعايزه اقول لكم ان انا جربت احط سكاكين في غسالة الاطباق، والسكاكين بتبرد والمقصات بتبرد. وجربت احط حاجات خشب، يعني مثلا ايد الهون الخشب الحمد لله ما حصلهاش حاجه، بس عندي معلقه خشب باظت يعني اتكسرت من قدام، حطيتها مرتين. قلت عشان اجرب، انا بحاول اجرب عشان لما اقول لكم على حاجه ابقى بقول لكم وانا صادقه فيها. هنا كنت بحاول ارص المعالق الكبيرة، انا كمان برص معاكم، يعني انا كمان بخترع الرص ده معاكم. وزي ما انتوا شايفين انا حاطة غسالة الفريرة فوق الغسالة التانية، فوق غسالة الملابس. تمام. ومفيش اي حاجة خالص ان انتي تعملي كده، ورفعاها بخشبة كده من قدام. ماشي، علشان خاطر ما تنزلش ميه، يعني هما انا لقيت كل الناس بتعمل كده. فحتى لما جالي الفني قال لي انت عرفتي منين؟ قلت له انا متابعه يعني اراء الناس والجروبات وحاجات كتير. وزي ما انتوا شايفين كيس الفيري اللي فوق، انا باخد الفيري بستخدمه برضو. برضه المساحه وعملت اللي حاطه فيديو عليها دي قبل اهو. كده تمام، ازاي اقص هحطها معاكي اهو عشان القرص بتاع ودي الفيري، كمان. وازاي استخدمه على 3 مرات، واستخدمته في فيديو لتنظيف الحاجات بتاعة هحطها في النيش. الزيت اهو. تمام. بص انا محتاره معاكم هحطها معاكي. وبحاول اودي الطويل المهم فين بقى في الاول والقصير عشان فين، ايه، بس طبعا هي ابعد عن الفرد الحاجه. او لفردين كويسه على فكره. وفي ناس لو اكبر من فردين، يعني مثلا لو بصوا، لو واحده متجوزه لسه جديد او عندها عشان بيبي انا ممكن بكمل شغالها معاكي في الاول مرتين الشال في تحت. اليوم. هخلي انا البوتل كان على عندي كده عزومه قد على كده فكره على جنب. وشغلتها لسه 3 مرات في هجيب اليوم. كوبايتين هنا وبوله زي ما كمان. انتوا شايفين اهو، انا صورت من فوق، دي بوله دي مش نظيفه. تمام، سبت ومعلقتين مساحه بلاستيك. للكوبايات وبرطمان. كان في شايفين سمنه اهو. وحاجات بلاستيك حطيتها في الركن، والاطباق من ورا خالص زي ما انتوا شايفين. سبت مساحه لنفسي، بحاول اسيب مساحه لنفسي، بوله وبحاول كل صغيره مره اخترع واشوف ده يتحط فين وده يتحط فين. اي حاجه فيها رسومات برضو حاولوا تحطوها من ورا، يعني تحطوها بعيد شويه عن السخان. تمام. ان شاء الله اللي عايز يسالني اي سؤال يسيب لي الاسئله في التعليقات، وانا ان شاء الله هتابع وهرد عليه. انا هنا كل ده يعني بقص برص معاكم، ومش عايزه اسرع الفيديو اكتر من كده عشان تشوفوا انا بحط الحاجه اهو زي ما انتم فين شايفين بالظبط. الغساله اهو كلها بصوا تمام. انا بس بعد بحط كده بقيت الحاجه نضيفه. وارجع بس اقرب مفيش فيها حاجه. الكاميرا انا بصراحه عشان حاطط الغساله تشوفوها. اهي معايا، بس على ما اعتقد مش هتنفع. وهنا دي كانت كروانه كبيره، كنت بحاول بقدر الامكان ان انا اتفسها
يعني انا بشوف ناس بتحط الحاجه في الغساله وما بتسيبش فيها منفذ. بصراحه انا جربت مره ان انا اعمل كده، بس ما لقيتش الحاجه طلعت معايا نظيفه. يعني جربت اترسها كده زي ما بيقولوا على الاخر خالص، بس ما لقيتش الحاجه طلعت معايا نظيفه. بصوا انا هنا كده كنت خلصت رص. تمام. وطبعا قبل ما برص الغساله كده انا بغسل كل الحاجات اللي في الغساله دي. مش بغسلها غسيل بليفه وصابون وكده، لا، بغسلها بالفرشه المخصصه ليها، او بليفه كده بايديا بظبطها وخلاص. تمام. يعني بنزل بس كل الحاجات العالقه جواها، اكتر من كده لا. ومسحت اهو زي ما انتوا شايفين بمنديل الدرج بتاع المسحوق، وجبت طبق صغير وهاخد قرص فيري وهقسمه على مرتين. طبعا انا لما قسمت القرص الفيري المره اللي فاتت على 3 مرات في الحاجه بتاعه النيش عجبتني. ليه بقى عجبتني؟ هقول لكم برضو مميزاته وعيوبه. لما قسمته على 3 مرات عجبني لان حاجه النيش ما فيهاش دهون، ما فيهاش حاجات لازقه، ما فيهاش بقايا اكل، ما فيهاش سمنه وزيت وكلام من ده. حاجه النيش حاجه مركونه عليها بس حبه تراب. تمام. وطبعا ما كنتش منضفه الفلتر كويس. يعني الفلتر زي ما انتوا عارفين انا جايباها مستعمله، انا بعيد تاني الموضوع ده. عشان كان في ناس بتسألني بتقولي انت جايباها جديدة وكده. لا، لو عايزينها جديدة هتلاقوها في بيتك او من على سوق. وانا ما بفضلش يعني غير بيتك بصراحة، او اي محل انتوا تكونوا واثقين فيه تروحوا تشوفوا الحاجة بعينيكم. ما بفضلش اي حاجة بتتشحن. تمام. فوقت الحاجة لما كانت عليها تراب نضفت وكانت بتبرق زي الفل وكل حاجة تمام. لما جت في العزومة، كان عندي عزومة كبيرة وكده وكان فيها دهون كتير جدا، استخدمت قرص كامل ما قسمتوش. انبهرت جدا بالحاجة وان ما فيهاش دهون، ما فيهاش اي حاجة مش حلوة. كل حاجة اللهم بارك كانت طالعة كويسة جدا. تمام. لما جيت بقى هنا هقسمه على مرتين، هتلاقوني بعد ما تخلص بشرح لكم في حاجات طلعت مش نظيفة. فالدهون استخدمي فيها قرص كامل، ما تستخسريش في نفسك. وانت جايبه الغساله عشان تستخسري في نفسك؟ انت جايبه الغساله عشان ما تستخسريش في نفسك الوقت والراحه والكلام ده كله، عشان توفري على نفسك وتسعدي نفسك. طب ليه يعني القرص مش هيعملك حاجه لو حطيتي القرص كامل؟ ما عندكيش دهون، حطي القرص على 2 على 3 براحتك. عندك دهون حطي القرص كامل. تمام. وزي ما انتوا شايفين انا لما فكيت القرص بالسكينه حطيت الكيسه بتاعته تحت، ودخلتها كده ببوز معلقه، حطيتها تحت، لان اصلا الكيسه دي بتدوب. الناس اللي بتسأل، يا جماعه الكيسه دي بتدوب، الكيسه مش بتتفك وتترمى في الزباله. الكيسه بتدوب، هي مخصصه لكده. هي بتبقى مش كيسه نايلون، دي حاجه كده عامله زي الجل. تمام. بتروح كده مع نفسها. عايزه بقى تشغلي الغساله. والناس اللي كانت بتقول ان الدوره ما بتقعدش دوره كامله، ما بتقعدش 45 دقيقه او 40 دقيقه، هتعملي ايه؟ هتدخلي ال3 زراير، وبعد كده هتيجي عند الزرار بتاع المؤشر. تمام. هتعملي فيه ايه؟ هتجيبيه على تكه واحده كده بسيطه لحد ما تسمعي صوت تكه. ما تجيبوش على الحرف بتاعه اللي هو العلامه بتاعته، لا، تكه واحده هي بقى هتمشي لوحدها خلاص. مساء الخير عليكم، ورجعنا لكم تاني اهو. كده الغساله هتشتغل. خلاص بعد ما خلصت تمام. الثلاث دقايق بره. دخلي ال3 زراير وبعد كده حركي المؤشر حركه بسيطه، لكن ما تجيبيش المؤشر على حرف الايه، سيبيه هو يجي لوحده. هتاخد معاكي الدوره كامله وهطلعهولك نضيف. هنا في الفيديو ده انا كنت خلصت. تمام. خلصت الدوره. تمام جدا، مش حاجه كبيره ولا حاجه. تمام. انا بس بعد الكاميرا شويه علشان خاطر هي الحاجه لسه ما طلعتهاش، هي بس يعني. كانت سخنه فانا كنت مستنيه بس البخار يطلع شويه. شكلي كده مش هبقى راضيه عن النظافه بتاعتها برضه. هو لازم القرص يتحط كامل، لازم القرص يتحط كامل. لا هي نظافه. بصوا طالعه نضيفه اللهم بارك ما شاء الله. تمام. الحاجه طالعه نضيفه. برضه كان مطرح دهون ده. اول ما تلاقي الحاجه فيها لمعه كده وبتزيق في ايدك اعرفي ان الحاجه نضيفه. ده مش نضيف. ده بقى ما عجبنيش من جوه، ما وصلهوش ميه كويس. وهقول لكم دلوقتي في الفيديو ليه ما كانش بيوصل للحاجه ميه كويس وما كانتش بتتغسل كويس. تمام. لان في حاجات دايما كنت بقول لكم في فيديوهات ان انا مش راضيه عنها. تمام. الحاجه لما تلاقوها بتلمع كده وتمسكيها بايدك بتزيق خلاص. طبعا كل اللي محطوط في ارضيه الغساله وكل اللي محطوط في الغساله استانلس، كوبايات، حاجات بتدخل الغساله. الميلامين لو عندك ميلامين ضعيف هتلاقيه نقر ابيض.
عشان ايه؟ تمام. نقط حمراء عفوا. لا والله. ده مش صدى من الغسالة، لا ده هي الغسالة كده. بصوا الطاسة دي اللي عارف الفيديوهات بتاعتي من الاول ما كانتش اللهم بارك ما بتنضف. شاء الله حلوه جدا. الطاسة هي طالعة الحمد لله زي الفل. ودي كان مطرحها صلصل بالعلبة البيضة دي. مش نظيفه برضو، دي طالعه مش نظيفه، فيها حاجه كده من جوه مش عارفه ايه. بصوا مفيهاش اي حاجة اهو الحمد لله اللهم بارك. حبيها هتحبك وهتبهرك. اطباق زمان دي. اه بصوا الكوبايات كل حاجة قبل ما تدخلوها غسالة الأطباق تغسليها كويس من جوه بفرشة الفرشة المخصصة. ما عندكيش فرشة مخصصة ومش عايزة تبلي ايديكي، البسي جوانتي وامسكي اللوفة كده، او الليفة يعني، ادعكي بيها الحاجة بس كده، نزلي البواقي مش اكتر ولا اقل. انا كان عندي شوك ومعالق وسكاكين وحاجات كتير جدا. انا ما عجبنيش التنظيف بتاع الحاجه عشان انا دفستهم كلهم قريبين من بعض قوي قوي قوي، فالميه ما دخلت لهمش كويس. وبرضه هشرح لكم ليه الميه ما كانتش بتدخل كويس. انا كل ده بفرقوا الاطباق. انا دخلت الحاجه تاني لان ما كنتش عارفه ارصها بره، وكانت الحاجه سخنه، انا ماسكاها بالجوانتي وكانت سخنه اصلا على ايدي. بصوا الاطباق الملونه والحاجه طالعه نظيفه جدا. محدش ياخد باله من الغطا الالومنيا اللي فوق ده لان انا ما دخلتوش الغساله، انا كنت حاطاه يتصفى عشان كنت غاسله المواعين تانية خالص. في حاجات انا مش راضيه في حاجات نظيفه هنا وفي حاجات ما كانتش نظيفه طالعه ما عجبتنيش. اغلبيه الحاجه طالعه نظيفه وانا بصوا بعمل لكم لا يعني انا مش راضيه على الثبت بتاع المعالق ده لانه كان متروس جامد جدا جدا. طبعا الحبه شويه كنت حاطه فيه اكتر من 30 معلقه مثلا مع شوك وحاجات. فانا بقول لكم هنا ان نص القرص انا حطيته وده اللي اتبقى منه في الطبق الصغير، وما عجبنيش ان انا اقسم القرص على اتنين لان الغسله دي كان فيها دهون كتير وانا قسمت القرص عشان اشوف هينضف الدهون ولا لا. لا هو ما نضفش يعني، هو انا راضيه كده بنسبه 50% لكن مش بنسبه 100% زي الغسله اللي عملتها. على خير في فيديو تاني جديد. باي باي. بصي يا كده لسه مخلصه اهو دلوقتي. بقى لها بالظبط هنا بقى فيديو تاني خالص من الاول 12 41 دقيقه وهي كانت شغاله تمام بالظبط 12 ل 10. انا كده بشرح لكم زراير اهو ايه اللي حصل وايه اللي انا عملته. تمام ماشي. بصوا هي كده خلصت وبفتح. هو البخار اللي بيطلع بسيط لدرجه ان هو مش ملحوظ اصلا. بصي هو غيم الشاشه طبعا البخار اللي مشبر انا مسحته كل ما الشاشه هتاخد بخار شويه. ماشي تمام. بعد ما بتخلص بطلع الثلاث زراير. بصوا اهو خدت المسحوق كله. بعد ما بخلص بطلع الثلاث زراير وبعد كده اشيل الفيشه. دي ما ينفعش حاجه اللي جوه دي كانت حرقه، السواد اللي جوه دي كانت حرقه ميه سخنه قوي. تمام. هنا برضو الحاجه اهو نظيفه. تمام هي نظيفه كده، هي مش كل مره أي بتطلع حاجة الحمد الابيض ده من لله. البخار دي مية. مش دهون او مش جير. انا ماشي، بوريكم لو هو إن جير ده كان هيدوب في مية، كوبايات. لكن مش حاجه لازقه. بس سخنه جدا. الشبوره البيضه دي اللهم بارك بخار. أهو. انتوا شفتوا الشبوره الجير حتى ولا حاجة. عملت الجير على لو الموبايل زياده في مسحوق او الأول. المسحوق مثلا مش ماشي معاها الجير بيبان اكتر حاجه في الكوبايات. ماشي. دي بوله اهي مطرح كان الشوربه. يبقى كان ايه طبعاً الشوربة بتاعت عرفنا اللحمة ان بتعمل دهون محدش كتير والكلام من ده. يستخدم نص قرص لما يكون في دهون دي برضه كتير. كوباية تانية. الحاجه لازم تشيلي منها الحاجات اللي لازقه فيها، تشيليها يا بالليفه وتلبسي جوانتي يا بالفرشه المخصصه. عايزه تجربي تحطي الستاند ورا زي ما انا عاملاه، حطي الستاند ورا وحطي الاطباق الميلامين او الحاجات الخفيفه اللي انت خايفه عليها من ورا خالص. يعني حتى الاطباق الميلامين حطي الازاز من قدام. قديمه جدا بقى لها سنين تمام. بس هي طبعا دي فكره. ودي تاني مره هي كانت لتشغيل الغساله. بصوا الحاجه طالعه اللهم بارك كويسه. دي تاني مره كانت لتشغيل الغساله علشان اشوف فكره ان انا اودي الستاند بتاع الاطباق ورا، اشوف يعني هيتوفر لي مساحه ولا لا. اللهم بارك اللهم احفظها ما شاء الله الحمد لله. انا كده راضيه عن ادائها. انا قبل ما ظبطت المسحوق كان روحي طلعت بصراحه. ليه بقى ما كنتش او ما كانتش الغساله بتنظف؟ شايفين؟ عفوا يعني على المنظر، انا اسفه جدا. شايفين كل ده واكتر كمان حاجات رفيعه طلعت من الفلتر ده. انسانه بنت حلال اسمها استاذه حنين، انا بحب اذكر يعني اللي ليا واللي عليا، واللي نصحني بحاجه لازم اقول. انا ما كنتش عارفه اشيل الفلتر ده، في حتتين صغننين كده من الجناب، حته يمين وحته شمال. تحطي بوز سكينه او بوز معلقه كده، اللي هي الايد بتاعه المعلقه، تمام، تحطيها عند الحته اليمين وترفعيها لفوق، وتحطيها عند الحته الشمال وترفعيها لفوق، هتلاقي الفلتر طلع.
كان في ناس بقى بتقولك شديه وشديه ومش عارفه ايه، لا انا ما شدتش بصراحه، هي اللي قالت لي على الفكره دي وانا عملتها. الفلتر طلع بلاوي، لقيت فيه حبهان ولقيت فيه عنب ولقيت فيه بقايا خضره اللي هي العيدان بتاعه الخضره اللي بتبقى طويله دي، لقيت فيه حاجات انا ذهلت. انا لقيت فيه طوب اسود، والله يا جماعه لقيت فيه طوب اسود، مش عارفه الطوب ده جه منين. تمام، بس بصراحه فرق معايا في حاجتين. فرق معايا ان صوت الغساله بقى واطي، دايما كنت بسمع حاجه بتهبد جوه اللي هو كده يعني، حاجه صوتها عالي انا مش عارفه اوصفها. تمام، بس بعد كده فرق معايا جدا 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 في الصوت. انا زي بوريكم هنا انا بستخدم اقراص فيري وزيت لودفيك ومسحوق البودر بتاع لودفيك برضو، للناس اللي كانت بتسالني بتستخدمي ايه في الغساله. بستخدم فيري في العزايم الكبيره او الدهون الكتيره قرص كامل، وبستخدم البودر للغسيل اليومي. تمام، الفيديو اللي انتوا شايفينه ده بقى بجد انا انبهرت الحته دي كانت بتاعه العزومه الجامده، يعني كل دي دهون مطرحها لحمه وشوربه وضاني. طبعا انتوا عارفين الحاجه دي بتبقى مدهنينه قد ايه. ماشي، المهم يا جماعه انا لما نضفت الفلتر وحطيت بقى ميه في الخرم الكبير بتاع الفلتر ده، عايزه اقول لكم ان انا طلعت بقى الحاجه اللي كانت جوه بملقاط، بجد فرق معايا في الصوت وفي النظافه. اللهم بارك يعني، وكتر خيرها استاذه حنين، ربنا يبارك لها يا رب. هو الطبق ضعيف يعني، هو الطبق كده. هنا بقى انا كنت مستخدمه القرص كامل، وزي ما قلت لكم دي كانت دهون، كانت بصوا مليطه يعني، بصوا الحاجه طالعه ازاي ما شاء الله اللهم بارك. بنور بنور، شايفين الحاجه مرصوصه ازاي؟ انا رصه كل الاطباق بتاعه الغريف ورا بعض. انا عامله الشبكه على الشمال اهو، ماشي، عامله الشبكه على الشمال، والمساحه الفاضيه اللي على اليمين حاطه فيها البولات كلها. شايفين الاطباق ما شاء الله اللهم بارك. الناس بقى اللي بتقولك سيبي الغسالة مقفولة ربع ساعة وهتنشف لك كل حاجة، هي بتنشف الأطباق ممكن، لكن الكوبايات بيبقى على سطحها مية من فوق، فما ترجعيش تقولي هي ما بتنشفش ليه، هي أصلا ما فيهاش جهاز تعقيم. تمام، جهاز التعقيم والكلام ده كله اللي بينشف بيحول المية دي لبخار، وبيبقى البخار بينشف منه فيه. دي اطباق برضو اركو بايركس اهو، انا رصه الاطباق الاركو بايركس ورا بعض، والاطباق المسطحه ورا بعض، والاطباق الغويطه ورا بعض، كل دول في الصف بتاع الستاند. وحاطه على اليمين بولات، وحاطه من فوق برضو شمال ويمين على الستاندات البيضه بولات. بصوا كله نضف. شايفين رصه الاطباق دي اللي مرصوصه دول اكتر من 12 طبق، والاركو بايركس دول 6 اطباق ماشي، والبولات دول 6 زرق و6 بيض. كانت حاجه بسيطه عن اقراص فيري، لا مش 6 بيض، كانوا 8 بيض او 10 بيض، 4 صغيرين و6 كبار، كانوا 10 بيض. حطهم كلهم على اليمين، واستخدمت قرص واحد فيري، خليهم كلهم اللهم بارك زي الفل. الفيديو ده بقى انا صورت لكم الحوض كله، وانا اسفه طبعا ان الحوض مكركب، بس يعني المفرش اللي ورا ازازه فيري ده انا بسند عليه الحلل وانا بغسل. الازاز البلاستيك دي ساعات بحط فيها كلور او ديتول او كده، لكن مش بشرب فيهم، انا بشرب في الازازه اللي لونها بينك دي، والكوبايه الصفرا دي برضو بشرب فيها ميه وعصير، يعني البلاستيك الصحي هو بس اللي بشرب فيه. تمام، انا هنا استخدم اهي الفرشه، حواريكوا بس في الاول كده حاجه بسيطه لو انت ازاي تنضفي الاطباق. بصوا انتم تمسكوا كده الحاجه، تمسكوا الفرشه بالايد اللي انت بتستعمليها سواء يمين او شمال، تفتحي الميه كده حاجه بسيطه وبتنضفي الاطباق كده. طبعا في حاجات مطرحها سمنه او كده متبقاش باينه قوي، ممكن يتهيالك ان الطبق نظيف. الحاجات اللي هي الاستانلس الصغيره دي، الاطباق الاستانلس دي بتدخل الغساله عادي على فكره، ما بيحصلهاش اي حاجه. هو الفيديو طول شويه يا جماعه، انا علشان شرحت في الفيديو ده كل حاجه، وتاني بكرر عايزه اقول لكم على حاجه. الطبق اللي انا كنت لسه بدعكه قبل الطبق البني ده، الناس اللي كانت بتسأل انتي بتاكلي في الاطباق دي، لا انا ما باكلش فيها. الطبقين دول لما بطلع حاجه سخنه مثلا الطاسه الصغيره او بورمه صغيره من الفرن، لان انا بعمل حاجه على قدي في حاجات صغيره، يا اما طاسه يا اما بورمه، بعملهم مسند، يعني بحط الحاجه السخنه فوقيهم، شبه الحاجه اللي انتي بتسندي عليها السخن كده.
تمام، شبه الحامل بتاع السخن. انا عاملاهم مسند مش اكتر. انا كده وريتكم انا بنضف الاطباق ازاي. الغسالة اهي هفتحها معاكم، تمام، وهظبط لكم الصورة عشان تشوفوا بالظبط انا هحطها ازاي. زي ما قلت لكم الدهون الكبيرة هستخدم قرص فيري. الحاجات بتاعة النيش ممكن تقسمي القرص على 2 وعلى 3. ما عندكيش دهون كتير ممكن تقسمي القرص على 2. لو عندك غسيل عادي او بلاستيك او حوامل بوتاجاز، حوامل البوتاجاز بتتحط وانا شرحها في فيديو قبل كده. لكن ما تحطيش الغطيان والحاجه بتاعه البوتاجاز اللي هي من فوق، اللي هي الحاجات المدوره دي ما تحطهاش، ولا الزراير. تمام. هنا بقى انا جبت الستاند بتاع الاطباق في النص، في نص الغساله بالظبط. طولت عليكم ورغيت على دماغكم كتير، معلش بس استحملوني علشان يبقى الفيديو ده شامل كل حاجه. بصوا الطبق ده فيه رسمه، وده الطبق ده عزيز عليا جدا. الحاجات اللي فيها رسومات وبلاستيك بوديها من ورا، وهتنضف برضو، مش ما بتنضفش، لا بتنضف. وكل البلاستيك ده بيدخل الغسالة على فكرة وبيبقى مكتوب عليه. وفي اطباق ميلامين برضو بتدخل الغسالة وبتبقى مكتوب عليها ومفيش اي حاجة خالص. وحتى لو عندك حاجات ما بتدخلش الغسالة، البسي الجوانتي واغسليهم، وواحدة واحدة اول ما ربنا يكرمك ابتدي هاتي 3 اطباق في طبقين في 6 كده يعني. بصوا الحاجات اللي فيها دهون كتيرة انا بحطها من قدام زي ما شايفين معايا كده. معلش بقى بيعدي حاجات كده في الشارع غريبة اهو شايفين. عفوا اهو بصوا، انا بوريكم حطيت الطبق الاصفر من ورا وقدامه الاطباق البيضة الميلامين، وبعد كده الطبق الاستانلس الصغير، ومن قدام حطيت الاطباق كلها اللي مطرحها كانت دهون كتير. اهو ده الطبق اللي انا بقول لكم عليه، اللي انا بسند عليه البرام او الطاسه مثلا لو بفطر ببيضه الصبح ولا حاجه. الطبق بتاع القهوه حطيته. يا رب اكون فدتكم في الفيديو ده بالحاجات اللي انتوا بتتمنوها. بصوا الاطباق دي بتاعت زمان اللي هي كانوا بيعملوا فيها الفول وكده يعني، ده برضو بيتحط في الغسالة على فكرة. ما تنسوش بقى تدعموني، وما تنسوش شير، ما تنسوش تفعلوا زر الجرس، تشتركوا في القناة، ما تنسوش تعملوا لايك. انا مش عارفة ليه بتلخبط في حرف الشين كده ورا بعض، بس مش لدغة والله. ماشي، وتدعوا بقى الاستاذه حنان اللي خلت الغساله بتاعتي يعني فادتني بالمعلومه دي، ربنا يبارك لها. وكان في استاذه قبل كده كريمان برضو فادتني في حاجات كتير قوي بجد، ربنا يبارك لهم والله. بصوا بقى انا من الجنب بحط ايه، بحط البولات كده وبنيمها على الاطباق. اهم حاجه ان الحاجه اللي هتحطيها كلها يكون وشها نايم لتحت، ما تكونش بقى مرفوعه لفوق عشان ما تعبيش ميه. يعني الحاجه لما تعبي ميه هنستفاد ايه؟ طب ما احنا ممكن نعبيها ميه ونسيبها في الحوض. احنا اهم حاجة عندنا حاجة تنضف. تمام. والغسالة بتوفر عليكي وقت ومجهود على فكرة. يعني انا تعبت في الاول كتير قوي عشان افهم رص الغسالة. طب الرصة دي احسن، طب الرصة دي افضل، طب احط يمين، طب احط شمال. تمام. واحدة واحدة اهو كلنا نستفيد من بعض ان شاء الله. اهم حاجة بقى انا عايزة الفيديو ده يوصل لناس كتير قوي والعدد كبير قوي. تمام، علشان الناس كلها تستفيد ازاي تقدر ترص الغسالة، تستعمل الاقراص امتى، تستعمل مسحوق البودر امتى. وريتكم في فيديوهات قبل كده ان انا ممكن احط معلقة ممسوحة من البودر اللي هو لودفيك، تمام، واحط معاهم نقطة زيت لودفيك، نقطة غير الزيت اللي انتي حاطاه في الغسالة. انا بحط فوق المسحوق نقطة، وبحط شوية خل. بصراحة الغسيل بيبهرني. انا جربت اعمل قرص في البيت، اللي هو ازاي تعملي لنفسك قرص في البيت، هو ده يعني اللي انا بعمله. معلقة بودر ممسوحة، نقطة زيت، تمام، حبة خل، هتلاقي رغاوي كده، اقفلي باب الغسالة على طول وشغلي.
بصوا انا حاطه الكوبايات اهو من فوق، والكوبايه هتنضف على فكره. ماشي، يعني انا كنت بحاول يمين وشمال، بس يعني هشوفوا الدنيا انا ظبطتها ازاي. حاولوا بقى توصلوا الفيديو، حاولوا تعملوا لايك كتير، اللي عايز حاجه يسالني في الكومنتات وهرد عليه. يا رب اكون فدتكم بتجارب المسحوق وتجارب الرص والكلام ده كله. انا هنا كنت بظبطها، لازم لما اخلص اقفل الباب كده قبل ما حطي فيها احط المعلقه، الحاجه انا شارياها كلها ب 5 جنيه. عشان بفتحها من اشوف. فوق بفتحها من تحت بصوا دي من جوه. بوريكم اهي انا هحط مفتوحه من الباقي الاول، هحط الجناب. معلقه صغيره. ماشي، الحته اللي مفتوحه اللي شبه علامه المفتاح دي احط فيها المعالق الكبيره، والتانية احط فيها المعالق الصغيره عشان ايه ما تنزلش منها. لازم لو في ميه في الباب ولا حاجه تقفلي الباب كده حته صغيره عشان الميه تنزل كلها جوه ارض الغساله، ما يبقاش في ميه محطوطه، عشان كمان لما تيجي تنشفي الدرج يبقى سهل عليكي ما يبقاش في ميه كتير. والله يا جماعه انا مش رغايه قوي كده، بس يعني انا بحاول اتكلم علشان بس اشرح لكم كل حاجه موجوده في الفيديو. انا هنا نسيت وحطيت المعالق الكبيره في الركن المقفول، بس يعني دلوقتي هرجع اعدلها تاني. اهو بصوا انا عكست وحطيت المعالق الصغيره من الناحيه التانية. انا البتاعه دي جبتها، اسمها ايه، سله المعالق، جبتها من سنتر رنين، كانت عامله 5 جنيه. وسالته بتخش غساله الاطباق ولا لا، قال لي مش عارف، بس انا قلت هجرب. جبتها وجربتها، والصراحه عشان النجوم والفتحات اللي فيها وكده كبيره فبتنضف الحاجه معايا، لحين بقى ما ربنا يكرمني باذن الله واجيب البتاعه المخصصه بتاعه الغساله، اللي هي سله المعالق المخصصه بتاعه الغساله. انا هنا اهو رصيت كل حاجه، ظبطت الطبق اللي قدامي عشان ياخد اكبر كميه من الميه، لانه كان فيه دهون كتيره جدا، وحطيت الطاسه ورا وحطيت سله المعالق، والمعالق الطويله قوي اللي هي بتاعه الغرف والمغرفه وكده علقتها على الستاند الابيض زي ما انتوا شايفين كده على اليمين. هنا انا كنت بس بعدل الاطباق من فوق وبحط الطبق ده بالمره. انتوا شايفيني طبعا البلاستيكات كلها بوديها ورا، وبخلي الاطباق الصيني قدامي. كنت بدور جنبي لقيت طبق تاني، حطيته بقى في الركن كده. مش عارفه في ايه النهارده، بس شكلي بردت. انا كل ده والله انا مسرعه الفيديو، بس انا مش عايزه اسرع قوي زياده عن اللزوم عشان ما تبقاش ايدي بتجري والرصه بتجري، لا، عشان تبقى الناس شايفه انا برص الحاجه ازاي. انا حطيت الستاند في النص، وحطيت الكوبايات على اليمين، وحطيت الحاجات الرفايع زي البولات والطاسه الصغيره بتاعه البيض والكلام ده كله على الشمال، ومعاهم سله المعالق، والمعالق الطويله حطيتها على الستاند الابيض. فرحوني بقى وفرحوا قلبي باللايكات بقى كده، عايزه لايكات كتير كتير عشان انا تعبت في الفيديو ده قوي. جمعت لكم كذا فيديو على بعض. بصوا الفرشه كمان بتاعه غسيل الاطباق، تحطها في الغساله تتغسل عادي يا جماعه على فكره، ما فيهاش اي حاجه. ماشي، جيت احطها ورا لقيتها هتقع، قلت لا خليها هنا. الفرشه بتتغسل عادي جدا في الغساله، ما فيهاش اي حاجه. حاولي بس تحطيها في مكان، انا كنت عايزه اتفسها في مكان بحيث ان هي ايه ما تنزلش ما تنزلش على تحت. كل ده بدور على مكان على الفرشه، حيرتني. اهو انا كده خلاص قفلت. هستخدم فيري قرص واحد زي ما انا بشاور لكم كده. تمام، اهو قرص واحد. انا جبت الكاميرا عليها عشان ابين لكم كل حاجه. انا رميته تحت في ارضيه الغساله، ماشي، وزقيته كده بايد معلقه.
ماشي كده انا خلصت خلاص، مش هحط بقى ولا اي حاجة تانية، هي خلاص فيها الزيت بتاعها جوه، والقرص كفيل ان هو يعمل كل حاجة. تمام. دلوقتي اهي 3 ورا زراير جوه اهو هشد زي ما انتوا الفيشه. تمام. شايفين. طلع بقى الزراير. ماشي. مؤشر اهو. وهي خلاص مش مهم. والمؤشر كده كل حاجة تمام. انا كنت خلصت الدورة عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده. دي اخر حاجة في الفيديو، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس. عايزة الفيديو ده ياخد لايكات كتير جدا. اي حد عايز مني حاجة يكتبها لي في التعليقات تحت. زي ما انتوا شايفين اهو، انا كده الغسالة خلصت. انا كنت مستنية بس البخار يطلع شوية علشان خاطر يعني بتبقى سخنة جدا اول ما بفتح، وانا كنت عايزة اخلص الفيديو ده عشان اضمه بقى على الفيديوهات التانية. تمام. هي الفرشة طالعة نضيفة مفيهاش اي حاجة. كنت بنفض المية هنا منها. بصوا الحاجة طالعة نضيفة ما شاء الله، اللهم بارك. كل حاجة طالعة كويسة اهو، الحمد لله والشكر لله، انا راضية عليها. ماشي. الطبق اهو، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. حبيها تحبك على طول، حبيها ترضيكي. ما كنتش حباها الاول، اول يوم زعلتني فيها ابتديت خلاص اخد منها موقف، لما ابتديت اديها البرستيج بتاعها كده رضتني. طبعا كله. الكوبايه دي الوحيده اللي ما بتنضفش غير بمسحوق فيري، الاقراص بتاعت فيري الوحيده. دي بيضه يعني، كان فيها حاجه كانت بانت.